السلام عليكم وتحياتي لكم ومبروك، الف مبروك الفوز المنتخب الوطني المغربي. بداية موفقه، بداية مزيانه، الحمد لله. فزنا على جزر القمر ب2-0، يعني اداء ونتيجه. المقابلة كانت في اتجاه واحد. بعض الاخطاء غادي نهضروا عليهم حتى هما ديال بعض اللاعبين اللي ربما ما كانوش في الجاهزيه او العلم لله. المهم، الاهم هي انه المقابلة الاولى كتكون مقابله صعيبه، كتكون مقابله يعني صعيب، واخا تكون انت هو البلد المنظم باش تفوز بها. هي مفتاح ديال المقابلات الاخرين وهو المقابلة الاولى. بالنسبة للاختيارات ديال السيد المدرب وليد، يعني كان كما كنلاحظوا المنتخب كله نجوم، كله مزيانين، يعني ما عندناش تحفظات على بعض اللاعبين. عندنا تحفظات على بعض مستوى اللاعبين اللي كانوا في قلب الدفاع ما بين نايف اكرد او الياميق. بعض التسللات ديال المهاجمين ديال جزر القمر شكلوا علينا بعض الخطوره، ولكن الحمد لله اللاعبين ديالنا كانوا surtout في ال mi-temps الثانية هزوا من الايقاع، رفعوا المستوى، جابوا اهداف جميلة، وكانت تماركا اكثر من هدفين، حيت كانوا فرص كبيرة انه يتماركاو اكثر من هدفين. نتمناو من الله سبحانه وتعالى المنتخب ديالنا يتطور المستوى ديالو مع المقابلات اللي جاية. يعني المفتاح خديناه وهو التسد نقاط ديال المقابلة الاولى اللي هي كتكون صعيبة صراحة، واخا يكون بلد منظم. الحمد لله عليها. مع هاد الامطار الخير تبارك الله، ما تنساوهاش هي تبارك الله راه جات بالبركة ديالها، اللهم لك الحمد عليها. مع حضور صاحب السمو الملك مولاي الحسن ولي العهد، حتى هو راه شرف كبير المغاربة وشرف كبير الكره الوطنية. كان الحضور ديالو حضور لافت صراحة، الحمد لله والشكر لله. الملعب ما نهضروش عليه، كان في مستوى عالي، التنظيم كان محكم، الجمهور الحمد لله في المستوى. يعني مقابله زوينة، الجمهور اجمل، وحضور مولاي الحسن اجمل. واللهم لك الحمد، شرفونا وشرفوا البلاد وشرفوا الصورة ديال المغرب عبر العالم، اللهم لك الحمد. بعض الاخطاء اللي كنا كنهضروا عليهم انه المدافعين يعني عندنا شوية نقص في الدفاع. كنتمناو من السيد وليد الركراكي يدارك الموقف ويصلح ما يمكن اصلاحه، لان غادي نكونوا مقبلين على مقابلات يعني منتخبات عندها جوده ديال اللاعبين، جوده المهاجمين، ما غاديش يرحمونا الا درنا بعض الاخطاء بحال داك الخطا اللي داروا في هذا الماتش. نتمنى والله يصلحوا هاد الاخطاء، وصراحة فرجونا، متعونا كرويا، التنظيم محكم، ملاعب جوده عالية، والحمد لله والشكر لله. ونتمناو الله سبحانه وتعالى التوفيق للمنتخب ديالنا الحبيب، وما كنطمحوش اقل من اللقب، هذا هو اللي كاين. يعني بلادنا منظم في بلادنا، باغي اللقب يبقى في بلادنا بكوره، ماشي بهادي ولا بهادي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.